السلام عليكم شيرات، كي راكم لاباس؟ ان شاء الله يا رب تكونوا في صحه وعافيه. اليوم كما راكم تشوفوا راني دايره المقروط، وبغيت نشارك معكم الوصفه تاعي تاع المقروط، بما انه طلبوه مني بزاف. رايحين نشوفوا المقادير كيفاش نخدم انا المقروط. هنا نجيب قصعه، وعندي دقيق متوسط، ما يكونش خشن وما يكونش رقيق بزاف، متوسط. هنا نجيب 3 كيلات كما راكم تشوفوا، كما تبغي كيلي، يعني حاجه كبيره حاجه صغيره المقدار اللي تبغيته. وهنا كما راكم تشوفوا درت 2 مغارف فرينه، شويه ملح، وكيله زبده ذايبه. هنايا ما عمرتش الكيله كما راكم تشوفوا، كملتها بالزيت. كيله ماشي معمره تاع زبده ذايبه، ونزيد لها الزيت. نخلط هذوك النواشف في الفرينه مع الدقيق هذاك المتوسط. من بعد نزيد هذيك الزبده ونبدا نبسس. هنا شيرات انا كيفاش موالفه نخدم المقروط. انا من بكري نخدمه، ما عنديش مقادير معينه، يعني ما عنديش مقادير مضبوطه. نخدم يعني بزاف، يعني ما يامنونيش. عيني هي ميزاني، ندير الحرش وندير الزبده ونبدا نشوف، نبدا نرفد بيدي هذاك الحرش. كي نشوفو تلم معايا شويه صاي نعرف باللي هذا هو المقدار تاع الزبده، هذا هو نيشان. اليوم حاولت ندير معكم المقادير المضبوطه باش تدوا يعني الفكره. هنا نحاول ندخل هذيك الزبده مع هذاك الحرش، نحاول نحكهم. نحكها هكاك بالكف تاع اليد، نحاول ندخل باش يشرب هذاك الحرش، يشرب كامل هذيك الزبده. انا هنا كيفاش موالفه ندير، نرفد هذا الحرش كي ندير له الزبده، ونبدا نكور فيه هكا بيدي. كي نولي نطلع فيه ونهبط، اذا شفتها تفركتت نعرفها باللي خصها، اذا شفتها شويه ملمومه ماشي بزاف نعرفها هذيك هي في الزبده. هنا بعد ما خلط كامل هذيك الزبده، ندير هذاك الحرش نديرو يرتاح ليله كامله، باش يشرب كامل هذيك الزبده. نخليه يرتاح ليله كامله. هنا نجيب التمر تاع الغرس. هذا التمر تاع الغرس بعد ما فورته ولا ديريه في الميكرووند، انا صراحه درته في الميكرووند ودرت له شويه قرفه. هنا راني ضفت نصف جلجلان ونص كاوكاو مرحي، يعني نصف خشن ماشي بزاف. هذا الكاوكاو والجلجلان اختياري، يعني تقدري ديريه تقدري ما ديريهش. قلت لكم بعد ما ذوبت هذاك التمر الغرس درت له شويه زيت شويه مزهر، وعجنته مليح وصفيته كامل من هذاك النواه. وكما راكم تشوفوا هنا زدت له الجلجلان وزدت له الكاوكاو. تبغي ديري جلجلان وحده، تبغي ديري كاوكاو وحده، تبغي ما ديريش كاع نورمال. نخلط هذيك الكاوكاو والجلجلان مع التمر. هنا شيرات كاين بزاف اللي يديروا للتمر الغرس، يديروا له. انا واحده منهم كنت نديرها، كنت ندير فلفل اسود، كنت ندير الكبابه والقرفه، يجي بنا يعني ولا اروع. انا هنا بصراحه ما عنديش، لو كان عندي كون درت فقط القرفه. هذا المزهر قلت لكم درت به الاخر، وريت لكم الطابع هذا اللي راح نطبع به. هذا هو الخليط تاعي بعد ما بات ليله كامله.
هنا كي تنحيه تلقاه كامل تشرب هذيك الزبدة. نحاول نحل. بعد نرجعو نديرو في كاش صحن ولا غرفية ونبدا نخدم بالجزء، يعني بشويه ندي من هذيك الغرفيه ونبدا نخدم. خليت هذه الكميه كما راكم تشوفوا، هي هنا راهي تبان لكم قليله، يعني مش لهذه الدرجه كما راهي تبان لي في الصوره. هنا راني درت مزهر مع الماء، خلطت المزهر مع الماء ونبدا نرش هذاك الخليط، نحاول نخلي كامل هذوك الحبيبات يشربوا هذاك المزهر والماء حتى نتحصل على عجينه. وهنا نحاول نخلط بالاصابع، نخلط حتى نتحصل على عجينه. هنا راه يخصو الماء، هنا حاولي الماء ما تكثريش بزاف، يعني لدرجه يعني يجي مجرون، وما تخليهاش يابسه باش ما تشققلكش. هنا يعني في يدك تعرفي لها. هنا كما راكم تشوفوا هنا راني تحصلت على العجينه. نبدا نفتح هذاك الجزء تاع العجينه وندير تمر الغرس في الوسط. انا هنا ما نكونش حرابيش يعني قبل تاع تمر من الغرفيه، وندير حربوش ونخدم مباشره. بالنسبه للتمرشيرات انا ما نبغيش هذاك المقروط اللي تاكليه تلقاه مبسس ما فيهش كاع تمر. نبغي ندير كميه مليحه باش كي تاكلي الحبه تلقاي تمر. كاين اللي تلقاي نقطه هكذا، يعني وكانك تاكلي في المبسس ماشي مقروط. نحاول نبلح كامل هذوك الجوانب اللي بانوا، ونلم هذاك الحربوش تاع المقروط تاع الحرش او العجينه اللي خدمتها. نحاول نلمها، نشمخ يدي بالماء والمزهر ونبدا نضغط باش يتلم لي مع هذاك التمر. يعني يكون تبداي تكوري في هذيك القصعه، يعني تروري فيه يبدا لك الفراغ الداخل، كديريه في المقله يتحلك. هنا حاولي تضغطي بيدك باش هذاك الحرش يتماسك مع هذاك التمر الداخل، ومام طون تبداي تمشي فيه، تمشي في الحربوش تاعك. هنا نحاول نسوي هذاك الحربوش، وهذا هو الطابع اللي راح نخدم به. هنا بصراحه شيرات انا المره الاولى صورت بهذا الطابع، من بعد في الاخير درت طابع ثاني اخر، درت واحد الطابع تاع لوح ما وريتهولكمش. هنا الحبات هذا الشكل ما عجبنيش بصراحه، سيت 3 انواع. يعني هنا المقروط راني خادمه 3 انواع، يعني اشكال 3 اشكال. نقسم الحربوش لهنا ونطبع. نقطع هذوك الحواشي بالكوبات هذه ونسويهم هكذا. ونحاول نسقم هذوك الحواف بالكوبات.
وهذوك الزوائد اللي فيها تمر نحاول نحيه، واللي ما فيهاش نعاود نستعملها مرة ثانية. هنا نقطع الحبات تاع المقروط، ومرة على مرة نشمخ يدي باش يعني نعدل هذوك الحبات تاع المقروط. هنا شوفوا الحبة كيفاش جات، وراني نسوي في الجوانب. تبغي بيدك تبغي بالكوبات تسقمي هذيك الحبة. نشوفوا هنا الحبة وشوفوا الشكل كيفاش جاني. بصراحة ما عجبنيش بزاف هذا الشكل، في الاخير درت كاع شكل واحد اخر. وهكذا نكمل كامل الحبات بهذه الطريقة ونخليهم حتى نكمل كامل هذيك العجينة. هنا تبغي تكملي الحربوش الاول وتقلي نورمال، تبغي تكملي كامل المقروط تاعك تحطيه على جنب، كي تكملي تبدي تقلي. يعني في كلتا الاحوال راح يصدق لك، يعني ما تخافيش منه. هذا الطابع شيرات جاي طويل، وشوفوا هذا الشكل الثاني اللي قلت لكم عليه، هذا جاي قصير وهذاك جاي طويل. هذا هو المقروط. هنا نروح للحواف باش نوري لكم. شوفوا هنا كيفاش نحي هذاك التمر اللي خرج لي في الزوائد بسهوله كما راكم تشوفوا، ونلم هذاك العجين ونعاود نكونوا حربوش ونصنع نفس الطريقه اللي شفتوها. بالنسبه للقليان هنا كما تشوفوا درت هذا الكاسرونه الكبيره، درت الزيت سخون مليح مليح، ونبدا نقيس ب3 حبات 4 حبات 2 حبات، ونقلي بالعقل كما راكم تشوفوا هنا. بعد ما الزيت سخون مليح مليح، هنا لازم تجيبوا كاسرونه تكون شويه ثقيله، ونخليه يتقلى ما تخافوش منه. شوفوا هنا كيفاش راني نحرك فيه بالمغرف. هنا من الاحسن ما تظليش تخلطي فيه بهذيك المغرف حتى تفتيه. انا هنا راني طلع لكم في الحباش باش تشوفوا برك، يعني في خاطر التصوير. هي من الاحسن ما نخلطوش بزاف، نخليه حتى يدي هذيك اللون الذهبي ونحيه. هنا راني طلع فيه باش نوريه لكم. وهنا على جنب راني دايره العسل، نحي من الكسرونه وندير فيه هذاك العسل كما راكم تشوفوا. هنا هذو الحبات الاولين بعد ما قليتهم راني نحي منه وندير نعسل. هنا شيرات نعطيكم فكره، اذا شفتي المقروط تاعك بدا يتفتت لك وما صدقلكش في المقله، تجيبي شويه ماء اغطسيه وعاودي حطيه في هذاك الزيت. انا هنا ما درتش هذه العفسه لانه يعني صدق لي ما تفتتليش، بصح اذا شفتيه يتفتت لك ديري الماء غطسي هذيك الحبه وقلي. وهذا هو المقروط تاعي بعد ما حسلته. هذا هو الشكل اللي قلت لكم درته الاخير. هنا راح نقسم معكم حبه. شوفوا هنا كيفاش جاي هشيش طري، يجيب ما شاء الله. شوفوا هنا كيفاش جاي هشيش. هنا شيرات نقول لكم شهيه طيبه، وما تنساوش البارطاج والدعم والاشتراك، ديروا لي جيم لكل فيديو. نقول لكم شهيه طيبه، مع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.